السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مزيانين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وفي صحه جيده. كي درتو مع سيدنا رمضان؟ واش غلبكم ولا غلبتوه؟ نتمنى ان شاء الله ربي يقبل ربي. المهم البنات، اليوم غادي نحضر معكم واحد الوصفه اللي هي سهله وبسيطه. الوصفه ديال البريوات نتاع الدجاج، كيجيو هائلين زوينين، المكونات بسيطه. المهم انا عندي جوج صدر نتاع الدجاج. المهم نتوما اللي عندها دجاجه بغات دير دجاجه كامله ومن بعد تنقيها، انا عندي صدور نتاع الدجاج درت باش نسهل عليا المأموريه. المهم درت واحد 3 نتاع الحبات نتاع البصله، ودرت شويه الملحه وشويه الزيت. المهم كاملين المكونات على حساب عدد الافراد اللي عندكم. المهم بعد ما درت البصله والدجاج درتهم فوق النار يتقلاو. هانتوما تشوفوا غادي تقلى لي هاد البصله مزيان مزيان مع هاد الدجاج، مع هاد الصدور نتاع الدجاج، حتى تهبط هذيك البصله مزيان. وغادي نضيفوا التوابل البنات. المهم كما قلت لكم على حساب على حساب الكميه اللي غادي تستعملوا. درت واحد لعويه القرفه، شويه الخرقوم، شويه الابزار، شويه الفلفل الاحمر، وشويه نتاع السكنجبير. وغادي نحرك شويه، نخلط هاد المكونات كاملين. وغادي نضيف عليهم واحد القياس ديال الماء، يعني ما يكونش قياس كتير. علاش قلت لكم على حساب، انا درت الكميه نتاع 2 كيسان كبار، 2 كيسان تاع العنبه نتاع الماء. وكنخليوهم يطيب مزيان على نار مهيله. بعد ما طاب الدجاج ديالي هانتوما تشوفوا، هاني صفيته من الماء. سمحوا لي على التصوير راني تشمت، حتى بقيت ندير المونتاج عاد واكتشفت بانني كنت نصور بالتليفون واقف. صورت الاول مزيان ومن بعد وليت كنصور بالتليفون واقف، ما رديتش البال، سمحوا لي. المهم على ضعف التصوير. المهم بعد ما طاب الدجاج هاني حيدته من ديك المرقه، وهاني غادي نفتو مزيان. غادي نضيف عليه شويه د المعدنوس، واحد 2 معالق كبار نتاع المعدنوس، و5 نتاع البيضات، وشويه القرفه غبره، لان درت القرفه عواد، يعني بغيت نزيد نضيف واحد شويه نتاع القرفه كيجي زوين. وغادي ندير هذوك 5 د البيضات. والمعدنوس البنات تكون مقرده رقيقه، واحد 2 معالق كبارين. صافي، وكنخلط المكونات كاملين، كنوليو نضيفوا هذيك المكونات كامله لهذاك الخليط نتاع البصله. وكنديروه نردوه على النار، نشفوه مزيان، نحرقوه مزيان حتى كينشف ويتجمع لنا هذيك المكونات تنجمع كامله. هانتوما تشوفوا بعد ما حصلنا على هذيك المكونات تجمعت وبردت، غادي نجبدوا الورقه نتاع البسطيله. حنا عندنا الورقه هذه كنشريوها انا صحاب الناس اللي في اوروبا، راهم يعرفوا هذه الورقه. والمهم على حساب الورقه المتواجده عندكم. المهم انا عندي متواجده، عندي هذه الزرقاء هذه. انا كندير هذه الطريقه نتاع تقطع البنات باش يجيوني نفس العبار نفس القياس. كنجيب هذاك الموس المنشار هذاك نتاع الخبز، وكنخرج الاخرى، كنخرج الورقه وكنقطعها بهذه الطريقه هذه باش نحصل عليهم كاملين بحال بحال. وكتجيني طريقه سهله وعمليه، يعني ما نضلش نقطع بالوحده، وحده تجي كبيره وحده صغيره. المهم كتجيني هكا، كتعجبني هذه الطريقه كنديرها. المهم اش كديروا من تبغوا تقطعوا، كتقطعوا هذوك الجوانب بجوج، غير قيمت واحد الصبع على الجنب وصبع من على الجنب، تحيدوا هذوك الاطراف هذوك نتاع الجناب، باش نحصلوا غير هذوك الشرائط اللي تكون يعني متساويه، وتجينا سهله في التعمار. المهم هانتوما تشوفوا بالنسبه لطريقه تعمر البريوات راها سهله، يعني كل وحده كل شيء كيعرف اليوم يعمر البريوات. هانتوما تشوفوا كان نعمرهم مزيان. ولكن انا الطريقه ديالي ما كندير لا صفر البيض ولا بيض البيض، ما كندير لا عجينه لا دقيق لا حتى شي حاجه باش نلصق. هانتوما تشوفوا كان داك اللي كيشيط ليه، هانتوما تشوفوا كندخلو بهذاك الجيب اللي تحتها ديك هكا، يعني ما كيتحل الماء والو، ما تضلي تروني راسك بالدقيق والماء وهذه. يعني هاد الطريقه كتجي سهله وتجي عمليه ويجيو ظريفين زوينين. ما كندهن لا بزيت لا حتى شي حاجه، كندير الورقه ناشفه، لان هذيك الحشوه هذيك ديجا كتكون شويه ميدمه. صافي، وفاش كنقليوها في الزيت يعني كتجي مقرمشه وزوينه، بلا ما يحتاج ديري لها لا تحميره ولا ماء ولا حتى شي حاجه، عفوا ولا زيت ولا حتى شي حاجه. يعني غير هكا ناشفه وكتجي غزاله، كتجي زوينه. هانتوما تشوفوا الورقه راها ناشفه. ندخل، شوفوا هكا، وكندخل هذاك اللي كيشيط لي كندخلو لتحت. هانتوما تشوفوا كندخلو في هذاك الجيب. ها نتوما تشوفوا درت لكم بالعرض البطيء باش تشوفوا مزيان. كتجي مقاده وزوينه، يعني بالنسبه للمبتدئات. اما الاخوات اللي ما شاء الله راهم عندهم خبره وعندهم اقدميه في الميدان، في ميدان الكوزينه. والله راه عندنا الاقدميه في ميدان الكوزينه. بالنسبه للبنيتات الصغيرات اللي عاد داخلين عاد زوجوا، عاد داخلين على الكوزينه ولا امور الكوزينه. المهم نتمنوا اننا نفيدوهم كما حنا فادونا ناس اخرين ان شاء الله. المهم غادي نبقى هكا
لان انا درت واحد الكميه كتيره، وانا ما احنا ماشي بزاف بينا في الدار غير انا وولادي. يعني كميه غادي ندير غير واحد الكميه قليله، واللي بقى تاع الحشوه غادي نديرو نحتفظ به فاش نحتاجو كنجبدو، وتكون عندي الورقه، يعني تكون عندي الحشوه طيبه والورقه واجده. المهم في هذه الوقيته هذه راه كنمشي، كان قريبه الحال، يعني قريبه المغرب، كانت باقي له واحد 25 دقيقه. المهم غادي نحاول ندير غير داك شويه باش غادي غير شويه حبات باش نفطر، اللي يكفيوني انا وولادي باش نفطر بهم. واللي بقى غادي نخبعو كما قلت لكم. يعني اللي بغات تخبعهم يعني تصايبهم وتخبعهم، وتفرق ما بين البريوات، ما بين السطر والسطر بالكارت، بالورق طي. واللي بغات تخبع يعني الحشوه، راه تخبع الحشوه ديرها حتى تبرد، وديرها في واحد البواطه وديرها في الكونجيلاتور، كتبقى هي هذيك فاش جبديها واحد 2 سوايع قبل، وكتحصلي على حشوه يعني واجده. هانتوما تشوفوا بعد ما صايبت هادو البريوات، هما جاو متقادين زوينين، ما محلولين ما والو. قليتهم في الزيت، هذه هي النتيجه النهائيه. والله البنات بقى فيا التصوير، سمحوا لي على الجوده نتاع التصوير، تشمت في التليفون، ما رديتش البال انني كنت نصور والتليفون مقلوب واقف. هما جاو مقرمشين، جاو غزالين، جاو بنانين. المهم حطيتهم مع سلطه الخيار، مطيشه شويه نتاع الزيتون. المهم لكم الاختيار، ولا تحطوهم غير هكا كيف ما بغيتو. المهم جاو هائلين، جاو زوينين، جاو واحد المذاق ويعني وشكل وشكلا ومذاقا. وليداتي كيقولوا لكم ديروا لنا لايك، ما تنساوناش بلي لايك والبارطاج ومشاهده الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. واللي ما دايرش ابوني يتابونا معنا، مرحبا به والف مرحبا. المهم مره كنرميوه، يعني كنلوحوا هذا الفيديو فيديو مره في الشهر، مره في الشهرين، ما بقاتش عندنا الوقت، ما مسالينش. المهم الحمد لله، نتمنى هذا الشيء اللي كنديرو مره يعني يعجبكم، وينال رضاكم واستحسانكم ان شاء الله. المهم ما درتش غير البريوات، درت واحد الوصفه اخرى اللي هي المسمن معمر. ها انتم تشوفوا، كنت كنطيب هاك وهكا، نخدم البريوات وندير المسمن معمر. ها هو جا هائل من بعد، ونشارك معكم الطريقه ديالو. درت المسمن معمر بالكفته والخضره، يعني فيها الكاغوط، يعني خزو. واللي بغات دير فيها الكرم المكور. المهم انا اكتفيت غير بخزو والفرماج والهاشي مع البصله وشويه فلفله وهذا. المهم كيجي زوين، يجي زوين هائل بزاف. هانتوما تشوفوا راه كتشهي، عرفتو سخونه يا البنات، سخونه كتشهي. درت فيها الفرماج، جات غزاله. هذا هو الفطور ديالي انا ووليداتي، شاركته معكم. هانتوما تشوفوا جات معمره وزوينه. المهم هاد المسمر راني درت بزاف. هادوك راني مطيبه مزيان، غير هادوك 2 الفواقع هانتوما تشوفوا. هادوك التحات راني دايره لهم غير نص طيبه، غير قلبتهم غير جاد ما سخنوا شويه وحيدتهم. هادوك غادي نفرقهم جوج ونديرهم في الكونجيلاتور حتى يبردوا، وكل عشيه نجبد 2. المهم هاني طيبت غير 2 اللي طيبتهم مزيان، هادوك اللي من الفوق، واللي بقى راه غير نص طيبه. المهم شكرا لكم على المتابعه ديالكم ليا، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال استحسانكم. واخا التصوير جودة التصوير راها ناقصه، سمحوا لي بزاف. نتمنى نكون فتكم ان شاء الله. ورمضان مبارك سعيد وصحه فطوركم، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمه الله.